ميزان بوربي تلميذة عمري 17 سنة ممبر دو لا فيدراسيون تونيزيان دو سينياست اماتور وكوميديان. Programme le JCC, farce la flemme. C'est mon choix, je prends en base la compétition officielle, enfin ma première œuvre. Bah, on prend les réalisateurs, je les prends comme référence. Bah, on fait le film, on fait le débat avec les amis, un petit débat. Je vais voir les problèmes que j'ai dans le film. أو الجسسي تخافتو داكشي أنا صغيرة نحضر ديما الجسسي ملي أنا صغيرة. أول مرة دخلت سال دو سينما سيزون فيلم تفرجت فيه أول مرة فيلم فضل جسدي اللي نسيت اسمو. لي فيلم كيما ماركي برشا معناها فما فيلم في فور فانديتا هذاك كان أول شوك ليا معناها سين كيما ماركي. في السيركل دي بويت ديسباريو السين تاع او مون كابيتان هذيك زيد عجبتني على الاخر. احسن رياليزاتور عندي ستانلي كوبريك. جي سي سي ان 3 مو évasion, éducation. Ah ouais. Chicha.